السلام عليكم البنات والفنات، انتم دعموا لي هاد الفنه هادي والله يعطيها صحيحتها. تبارك الله على امل haute couture، تبارك الله عليها. ما عرفتي راه جليلبات الفن الفن الفن، ربي لما شوفوا ودخلوا عندها وتعاونوا راه جاية من المحمدية الاكادير. سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت لكم فيديو جديد من اسواق سلام اكادير. اليوم السبت، بقى لينا نهار الحد هو اللي بقى لينا. الله يجي يسهل على الجميع ويا ربي تسخر لنا امور ديالنا، والحمد لله كان معرض ناجح والله يسهل على الجميع. بغيت نوريكم هاد السيد مول السكن، عنده الفن ديال السكن، top ديال السكن، عرفتي، والاثمنه راه زوينة. وهادو راه ال original ديال ماركات فرنسيه، ماركات ايطالية واسبانيه. هاد ال sac هذا ب220 درهم، فيه كاع الالوان، فيه بزاف ديال اللوينات. كاين هاد الموديل هذا حتى هو زوين، فيه اللوينات ديالو. كنتمنى ان شاء الله تشاركوا، تبارطاجيو la vidéo، ديروا لي like وتعليق زوين بحالكم بطبيعة الحال، وبارطاجيو معاكم عافاكم. هاد السيكان هادو حتى هما 230، زوينين، فيهم لوينات فنين، خدمة. راه هاد السيكان هادو راه غزالين، ما نقولش لكم كي دايرين الفن ديال السيكان، تبارك الله. راه منى ديما كدير ليه، كتحط ليه الفيديوهات، راه تبارك الله السلعة عنده زوينه، كتمشي ليه السلعة وكيجيوها طلبات بزاف. كنتمنى ان شاء الله اللي عجباتو شي حاجة يخليها لي في تعليق، ونخلي لكم الرقم ديالو في اول تعليق. تبارك الله السكن ديالو غزالين، عنده le choix فاش غتختاروا. كاين الالوان ديال هاد ال sac اللي وراكم، تبارك الله عليه، واحد السيد ونعم الاخلاق وعنده كل شيء زوين. راه stand ديالو جا حتى stand ديالي، وراه كاين بزاف ما يتشاف في المعرض، راه غير هو ما كنساليش اننا نصوروا كلشي. كاينه واحد السيدة هي عندها البيجامات فنين، خديجة شوب، عندها البيجامات واعرين. ان شاء الله مرة اخرى غنصورها لكم، راه عندها داكشي غزال. هنايا راه كاين هادو زوينين تاهما ب180 درهم، صابوات فنين ديال فاس، قالي ديال فاس. انا راه حيدت الصوت على قبل كانوا احواش وهادوك قناوه، ما كنتوش تقدروا تسمعوا الصداع بزاف، ما تسمعوش، فداكشي علاش حيدت. هاد الصابوات هادو ب200 درهم، هادو تا هما راه قالي 150، هادو ب80 درهم. انا كنشوف راسي واش عاقلة، 80 درهم هادو. تبارك الله عنده سلعه زوينه، ونتمنى ان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم، تبارطاجيو الفيديو، ديروا لي like، تخليو لي تعليق زوين، وعلاش لا تشاركوا مع صحاباتكم، مع خواتاتكم، مع العائلة ديالكم. ودابا غنوريكم جليلبات ديال راندا، top ديال راندا. انا راه كنشكر في خدمتي حيت عارفه شنو خادمه. جليلبه ديال راندا بالطرز الرباطي و l'hybride و deux pièces، deux pièces. هاد الجليلبه طريزه بالكميات، الالوان تا هما اختاريتهم بعنايه، لوحة فنية وصافي. الحمد لله، الله يزين الصنعه، هذا تيخدم على راسو والكمال على الله. حنا كنديرو اللي علينا والكمال على الله. هاد الجليبه هادي ديال ال crêpe première، كنخدم الكريب مزيان، فيه طريزات في الكميمات، فيه الرانده في الوسط، فيها الرباط ديالها. وهاد الجليبه هادي ها هي نص طوق بالطرز وتنبات وعقيدات بلديين، شي حاجة اللي زوينه. نتمنى هاد الفيديو ينال اعجابكم، وما تنساوليش من les likes وال partage. هاد les kimonos هادو راه فنين، راه طار ما بقاوش، الحمد لله على كل حال. هادو راه مشاو زوينين، كيتلبسوا بلديين عصريين، مع شمال لبستيهم غيجيو زوينين. راه هاد اللوينات هما اللي بقاو فيهم. هانتوما راه نخليكم الرقم ديالي، اللي بغى شي حاجة يسكريني وصيفط ليا في الواتساب، راه كنجاوب الناس اللي بغاو شي حاجه، راه مرحبا. هانتوما نخليكم.